السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزرسيس تري امبورطون. في هذا ليكزرسيس ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لا كيستيون دائما كيتحط في الامتحان ولا ماجوريتي ديال لي زيتيديو كيتلقاو فيه مشاكل، وان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد لا ميثود تري سامبل بور كالكول هاد لي زانتيغرال. داكور، نبداو على بركه الله. Voilà, exercice. La question calcul à l'aide du théorème de résidus. Donc, عطانا هنا واحد لا فونكسيون بغينا نحسبوا les intégrales avec le résidus ديال هاد la fonction. Donc, f de z égale 1 demi multiplié par z au carré divisé par z au carré plus 1 factoriel z au carré plus 9. Très bien. حاولوا تفكروا في هاد l'exercice. Après, إن شاء الله نشوفوا la solution. فوالا، قبل ما نبدا نجاوب لكم على لا كيستيون ضروري خصكم تعرفوا هاد لا ديفينيسيون ديال لانتيغرال. فوالا لا ديفينيسيون لانتيغرال دو تيب. فوالا عندنا لانتيغرال دو تيب موان انفيني بلس لانفيني اف دو زيكس دي دو زيكس. فوالا لو فاريابل اللي كاين عندي هنايا هو دونك يعني اكس او بيان زد، بلاصه اكس نعوضها زد، يعني غادي تكون عندي اف دو زد مضروب في دي دو زد. تري بيان. فوالا شنو كيساوي هاد لانتيغرال؟ فوالا دونك يعني كيساوي دو بي اي. Voilà, donc du PI, la somme résidus, donc la fonction f AK. Très bien. شنو كنقصد بهذا AK؟ هذا AK هو واحد يعني واحد هو عدد، يعني يا اما يكون عدد يا اما يكون دو اي او لا بلس اي ان بلس اي اكسيتيرا. دونك فوالا هذا اون جينيرال، بحيث ك كيمشي من واحد جوسكا ان، يعني واحد جوج ثلاثه اكسيتيرا، يعني الغوزيديس اما يكون عندي الغوزيديس ان زائد الغوزيديس دو اكسيتيرا. داكوغ، على حساب لا فونكسيون. هادشي كامل ان شاء الله غادي نشوفوه في هاد لا فونكسيون ان شاء الله اللي غادي ندرسو في هاد ليكزرسيس. داكوغ، دونك ضروري خصكم تعرفوا هاد la définition de l'intégrale moins l'infini plus l'infini f de x de هادشي اللي كيساوي دو بي اي لا سوم الريزيدوس اف دو اكا. دونك كنمشيو ضروري نحسبوا هاد الريزيدوس. اول حاجه كنمشيو تنحسبوا هاد الريزيدوس، ابخي كنضربها في دو بي اي. داكوغ، واللي مازال ما عارفش كيفاش يحسب هاد الريزيدوس ضروري خصو يشوف واحد جوج ديال لي فيديو، راه ديجا شرحتهم يعني قبل كيفاش تحسب لي ريزيدوس، كاين فيها جوج ديال لي فيديو. دونك تري امبورطون هذوك لي فيديو ضروري خصكم تشوفوهم يعني باش تجيكم لي ريزيدوس يعني تري سامبل. فوالا لا بروميير ايتاب كناخد هاد ليكواسيون ديال لو دوميناتور. فوالا كناخد هاد ليكواسيون ديال لو دوميناتور ايغال 0. تري بيان. فوالا دونك زد او كاري بلس 1 ايغال 0. داكوغ، الوغ زد او كاري هاد بلس 1 غنجيبها لهاد الطرف، غادي تكون عندي موان 1. زد او كاري ايغال اي او كاري، كنعرفو بلي موان 1 هو اي او كاري. تري بيان. لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون فوالا دونك زد ايغال بلس اي او بيان زد ايغال موان اي. تري بيان. فوالا كندوزو لا دوزيام ايكواسيون زد او كاري بلس 9 ايغال 0. alors z au carré égale moins 9, c'est-à-dire z au carré égale quoi? Moins 9 il y a 3i alcool au carré. Très bien. Alors la solution égale z plus 3i ou bien z égale moins 3i. Très bien. Donc هادو هما كيتسموا les pôles. Voilà, donc les pôles. La deuxième étape كنحسبوا لي ريزيدوس. فوالا كناخذوا دائما لي بول اللي هما بوزيتيف. فوالا لي ريزيدوس اف لو بول اللي عندي هو دونك يعني بوزيتيف اي ايغال ليميت زد يا وليلا اي، دائما كندير زد ناقص داك لو بول اللي كيكون عندي، زد ناقص داك لو بول اللي تيكون عندي هو اي. تري بيان. مضروب في لا فونكسيون اف دو زد. قلنا لا فونكسيون اف دو زد ايغال 1 دومي مضروب في زد او كاري ديفيزي باغ زد او كاري بلس 1 فاكتوريال زد او كاري بلس 9. تري بيان. فوالا ايغال ليميت زد يا وليلا اي زد موان اي مضروب في لا فونكسيون اف دو زد. تري بيان. دونك هي هادي. تري بيان. لوبجيكتيف دائما في هاد لا فونكسيون ضروري خصني نختزل بهاد زد موان اي. دونك غادي نجبدها انطلاقا من زد او كاري بلس 1 اللي هي زد بلس اي عامل لي زد موان اي. فوالا دونك فاكتوريال زد او كاري بلس 9. ابخي غادي نسامبليفي زد موان اي افيك زد موان اي، غادي نحصل على ليميت زد يا وليلا اي فوالا ان دومي مضروب في زد او كاري ديفيزي باغ زد بلس اي فاكتوريال زد او كاري بلس 9. هادشي فقط كيبقى غير الحساب. داكوغ.
فوالا بوغ زد ايغال اي فوالا دروكا هنا كيبقى فقط غير الحساب بوغ زد ايغال اي تري بيان يعني كنعوض زد باي فوالا كنعوض هنا زد باي اللي هي اي او كاري ايغال دونك يعني موان زان تري بيان دونك هي حصلت على واحد الموان زان ابخي زد او كاري يعني اي او كاري هو دونك اي او كاري كيساوي ناقص واحد زائد 9 سيتادير 8 تري بيان فوالا اي بلس اي هي دو اي وكيبقى الحساب الوغ في الاخير غنتلاقاو الريزيدوس ديال اف دو اي ايكال ناقص 1 sur 32 اي داكوغ يمكن لي نضرب هنا في اي ونقسم على اي غادي نحصل كذلك الا ضربت هنا في اي في البسط وفي المقام غادي نحصل على بلس اي سور 32 داكوغ او بيان غادي نحصل على هذا الشكل الا ضربت هنا في اي غنحصل بوزيتيف خليتها على هذا الشكل غادي نحصل نيجاتيف فوالا فوالا لا تخوازيام ايتاب غادي نمشيو نحسبوا لو ريزيدوس ديال البول 3 اي تري بيان ديجا حسبنا البول ديال اي دابا غادي نحسبوا البول ديال 3 اي دونك لو ريزيدوس دو اف دو بول 3 اي ايغال كوا ايغال ليميت زد يا اوليلا 3 اي دائما قلنا كندير هنايا زد ناقص داك البول دائما القاعده شنو هي زد ناقص هاد البول اللي هو 3 اي تري بيان ناقص 3 اي مضروب في اف دو زد تري بيان دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال الريزيدوس دائما اف دو زد هي 1 دومي مضروب في زد او كاري ديفيزي باغ زد او كاري بلس 1 فاكتوريال زد او كاري بلس 9 تري بيان فوالا دونك كنعوضوها هنايا ايغال ليميت زد موان 3 اي عندي هنايا زد موان 3 اي فوالا ضروري خصني نجبدها انطلاقا من هاد لا فونكسيون اف دو زد 1 دومي زد او كاري ديفيزي باغ زد او كاري بلس 1 تري بيان دونك عندي هنا زد او كاري بلس 9 خصني نحس يعني خصني نحدد انطلاقا من هاد زد او كاري بلس 9 زد موان 3 اي فوالا دونك زد موان 3 اي مضروب في 1 سور زد بلس 3 اي تري بيان دونك عندي هنا الضرب حيت ما عنديش هنا ليسباس داكشي علاش كتبتها هنايا فوالا من بعد غادي نمشي نسامبليفي زد موان 3 اي افيك زد موان 3 اي تري بيان فوالا ايغال ليميت زد يا اوليلا 3 اي 1 دومي مضروب في زد او كاري ديفيزي باغ زد او كاري بلس 9 ملتيبلي باغ زد بلس 3 اي تري بيان بوغ زد ايغال 3 اي من بعد ملي كنحصلوا على هاد يعني هاد الليميت فقط هنا كيبقى غير التعويض عندنا زد ايغال 3 اي فوالا دونك بوغ زد ايغال 3 اي فيما بانت ليا زد غادي نعوضها ب 3 اي تري بيان الوغ le résidus de pôle de pôle 3i égale 3 divisé par 32i très bien ou bien غادي نحصل كذلك الا ضربت هنا في i في المقام وفي البسط غادي نحصل على ناقص 3i على 32 très bien فوالا دونك كنظن بلي هذا الشيء راه واضح فوالا finalement l'intégrale i égale du pi فوالا نضرب في لا سوم ديال الريزيدوس اللي ديجا حسبناهم اللي هما لي ريزيدوس ديال البول اي وكذلك الريزيدوس ديال البول 3 اي تري بيان ايغال 2 بي اي فوالا الريزيدوس ديال البول اي قلنا هو ناقص 1 على 32 اي فوالا زائد البول ديال لو ريزيدوس ديال البول 3 اي ايغال 3 ديفيزي باغ 32 اي تري بيان فقط هنا كيبقى غير الحساب voilà donc l'intégrale i égale 2 pi voilà ناقص 1 plus 3 égale 2 divisé par 32i très bien 2 fois 2 égale 4 pi divisé par 32 quand simplifier i avec i très bien égale 4 pi قلنا 32 égale quoi donc 32 اللي هي 8 fois 4 quand simplifier 4 avec 4 finalement l'intégrale voilà l'intégrale i égale pi sur 8 très bien voilà دائما كنطبقوا هاد لا ديفينيسيون ديال l'intégrale très bien فوالا هكذا تنكونوا انتهينا من الفيديو ما تنساش تبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع تو لي زيتيديون باش ان شاء الله ينضموا للقناه ويزيدوا يدعموا اكثر وكذلك ما تنساوش تشتركوا في القناه باش ان شاء الله تزيدوا تدعمونا اكثر وإلا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في لي كومونتير وان شاء الله في الفيديو الجايين غادي نزيد لكم بليزيور ديال يعني لي زيكزرسيس يعني كومون كالكول هاد لي زانتيغرال باش ان شاء الله تضبطوهم مزيان وي بون كوراج